ألف ألف أرنب أرنب أر أر ن أرن ب أرنب أرنب ألف أرنب ألف أرنب ألف أرنب ألف أرنب باء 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 بطيخ بطيخ بي بي بطي بط بطي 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 خ بطيخ بطيخ باء بطيخ باء بطيخ تاء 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 تفاح تفاح تو تو تف تفا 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 تفاح تفاح تاء تفاح تاء تفاح ثاء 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 ثوم ثوم ثو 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 ثوم ثوم ثاء ثوم ثاء ثوم جيم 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 جزر جزر ج ج ز جزا زر جزر جزر جيم جزر جيم جزر حاء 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 حافلة حافلة ح ح حا في حافي لا حافلة له حافلة حافلة حاء حافلة حاء حافلة خاء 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 خبز خبز خو خو خب خب خبز خبز خاء خبز خاء خبز دال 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 دراجة دراجة د د در در درا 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 ج دراجة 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 دال دراجة ذال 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 ذرة ذرة ذو ذو را ذرة ره ذرة ذرة ذال ذرة ذال ذرة
راء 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 رمان رمان رو رو رم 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 رما رمان رمان راء رمان راء رمان زاي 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 زيتون زيتون ز ز زي زي تو زيتو زيتو زيتون زيتون زي زيتون زي زيتون زي زيتون زي زيتون سين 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 سيارة سيارة س س سيا سيا سيارة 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 سين سيارة سين سيارة سين سيارة شين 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 شجرة شجرة ش ش شجة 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 را شجرة ره شجرة شين شجرة شين شجرة شين شجرة شين شجرة صاد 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 صندوق صندوق صو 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 صن صن دو صن دو دو صندوق صندوق صاد صندوق صاد صندوق صاد صاد صندوق ضاد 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 ضرس ضاد ضرس ضي ضي ضر ضر ضرس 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 ضاد ضرس طاء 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 طائرة طائرة طا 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 إي طائي را طائرة ره طائرة طائرة طاء طائرة طاء طائرة طاء طائرة طاء طائرة طاء طائرة ضاء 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 ظرف ظرف ضا ضا ضر ضر ظرف ظرف ضاء ظرف ضاء ظرف ضاء ظرف عين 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 عنب عنب عي عي
نب عنب عين عنب عين نب عين نب عين عنب عين عنب غين غين غراب غو را غراب غين غراب فاء فلفل فو فل فاء فلفل قاف قطار قي قطار قاف قطار كاف كلب كلب كاف كلب لام ليمون لا لي مو ليمون لام ليمون ميم موز ما موز ميم موز نون نخلة نا نخ لا نخلة له نخلة نون نخلة هاء هاتف هاتي تف هاتف هاتف واو وردة ور وردة ده وردة واو وردة
واو وردة. ياء ياء يقطين يقطين. يا يا يق يق. طي يقطي طي يقطين يقطين يقطين. ياء يقطين ياء يقطين. The complete Arabic reading and writing course for non-Arabic speakers is available now on our website. Check the link in the video description. Alkottaab.com